رخيصة السعر يتم تفريغها بسوبر جي تي وبترومين وسوبر شل من قبل العمالة. طبعا تم تفريغها في العبوات السابقة اللي مشهورة جي تي اكس سوبر شل وخلافه، وهذا الموقع اللي يتم فيه التعبئة والتغش. تستخدم الآن يتم إحضارها من المراكز الأخرى ويتم عندهم تنظيفها وإعادة تعبئتها بزيوت رديئة وبيعها بأسعار عالية. ممتاز. هذه علبة عبيت من الجالون الكبير إلى الجالون الصغير، فيقدر بيعها ب15 ريال اللي هو سوبر بترومين. بالنسبة هذه قيمتها 10 ريال، جالون كبير يفرغ في 4 علب صغيرة، قيمة العلبة 15 ريال، وتباع على أنها بترومين سوبر. طبعا عدة ماركات مقلدة الآن يتم وضع في دروج داخلية. الموجودة الآن خارج الموقع فلاتر غير مقلدة، فلاتر صناعية اللي هي تجارية تعتبر. شل مغشوش ومعبأ بزيوت رديئة الآن يتم حفظها داخل دروج داخلية، يجي الزبون على طول تطلع من هنا وتروح لتغيير السيارة مباشرة. مغشوش اللي سوبر زيت ديزل، يعني ما يخص السيارات الصغيرة، ولكن للكسبر السريع عبئت في ماركات مشهورة. كما تم ضبط إطارات منتهية الصلاحية ومخبأة في أماكن عن عيون الرقابة. هذا الموقع الخلفي لتخزين الإطارات تم ضبطه من قبل الزملاء، وفي إطارات متعددة انتهت الاستخدام. الزملاء خليهم يجونا خلف المركز في موقع يتم إخبار إطارات فيه بالخلف. الله يعطيك العافية. والآن يتم ضبط العمالة تسليمهم للجهات الأمنية. وأيضا ضمن المداهمة تم ضبط عمالة من الجنسية الأثيوبية مخالفة. وأيضا ضمن المداهمة تم ضبط بنشر بجانب المحل السابق